بزاف ديال les commentaires وصلوني الفيديو اللي فات بلي هادي ما خصنيش نلبسها لل bébé ديالي، حيت بزاف ديال المغالطات. شنو هذا مصطفى؟ بنتك شنو؟ شنو دارت؟ حلوة كاين، تبارك الله. لا малютка. شرينا الورد قبيله. هات. جوج، ثلاثة. انا حلوة انا. صباح الخير اخوتي، كي دايرين؟ بخير، كلشي مزيان. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. اليوم ان شاء الله غادي نتحركوا فينا استاذه، نمشيو للسبيطار ان شاء الله. عندنا révision ديال الشهر، من بعد ناخذوا واحد الحليوه للاستاذه اسيه، ناخذوا الوريدات. ناسي قالت لك ضروري خصنا نحتفلوا بها بالشهر ديالها، donc غادي نحتفلوا بالشهر الاول ديالها هنايا في الدار. donc بدينا الفيديو من هنا، نوريكم واحد الحاجه. بديت بزاف ديال les commentaires وصلوني الفيديو اللي فات بلي هادي ما خصنيش نلبسها لل bébé ديالي. نوريكم اول حاجه، ها هي ديال الكرتونه. هانتوما بلاش نوريكم هنايا، فين هي؟ ها هي هنا، from birth، زعما من نهار الزديات ديالها، وخاصو يكون الكيلوات ما بين 3 كيلو و200 حتى ل 15 كيلو. كتلبس من النهار الاول ديال الزديات، ما كاين حتى شي مشكل، ما عندها حتى شي علاقة بالظهر، وانا ما بغيتش المضرة لل bébé ديالي انا هو الاول. donc هذه راه حاجة عادية، حاجة مزيانه لل bébé، والطبيبه حتى هي نصحاتنا بها. المهم حنا دابا غادي نمشيو عنده وغنسولو نفس السؤال، حيت بزاف ديال المغالطات، بزاف ديال الناس كتبوا هذا ال commentaire هذا، داكشي علاش قلت نجاوبكم على هاد اللعيبة هذه. الحاجة اللي خصها تكون هي خصها تلبس مزيان، خاص الركابي يكونوا طالعين على الاس، اش كيقولوا الاس؟ المهم فهمتوني. المهم دابا غادي نلبسوها ان شاء الله ونتحركوا ان شاء الله للطبيبه، ندير révision، نشوفوا الكيلوات، نشوفوا الطول، نشوفوا كلشي، ومن بعد نتحركوا ان شاء الله نقضيو اغراضنا الاخرى. مشينا. الله على جو شحال زوين، ما كاين الصهد، بدا كيتحرك البرد شوية. فركوس فركوس ديالنا البلباله هنايا وانا عاش. Voilà. حنا غنتحركوا في الطوموبيل، الساعة قلنا بلاش نتحركوا à pied مع الجو زوين، ما كاين لا صهد لا والو. عند الطبيبة ان شاء الله غنهزوا الطوموبيل وغادي نمشيو ناخذوا ديك الحلوة. المهم غناخذوا واحد الحلوة demandات انا اصلا واحد السيدة اوكرانيه هي كتصايب حلوة هنايا. غنمشيو عندها حتى للدار، لا صايبات علينا، قلت لنا يجيو وقت ما بغيتو. داروا بعد هذا الغرض، من بعد نتحركوا ان شاء الله لتما ناخذوا الحليوه ديالنا ديال الشريفة. انت شكون جا بحال كيحل لك الباب؟ باجا باجا. الجو جميل. البلاصة ديالي شتا terrain ديال ال basket، كيجيني الملل كنجي هنا كنجيب بالون كنبقى نتريني بوحدي. البلاصة ديما تقريبا خاوية، قال لنا والو. نوصلوا عند الطبيبة، ندوز الدروب هذا ونوصل للسبيطار ديال الحومه ان شاء الله. هذا هو السبيطار الحومه ديالنا. يلا خدينا الورقة دابا ديال الطبيبة، نتسناو النوبة ديالنا باش ندخلوا ان شاء الله. Con la mascarilla porque estoy un poco acatarrada y no quiero pegar nada a ninguno de los tres. ¿Qué tal todo? Bien, todo bien. Así ya justo cumple un mes ahora ella, ¿no? Sí. Una cosa, si que no habla bien español, se puedes con ella poco a poco para que Ah, vale, entienda. pero inglés o... Habla inglés bien, sí. Vale, Si se yo puede. Inglés mal, pero bueno. Si no puedes en español, solo poco a poco yo. Ah, vale, lo que queráis. Yo intento, que mi inglés es peor, pero intento. Vale, alergias, ya sí ya. No, nada. Y medicación, la vitamina, ¿no? El vitamina D y ya está. Vale, esa hasta el año. Sí. ¿Vale? Muy bien. ¿Qué tal estás tú? ¿Bien? Sí, todo bien. ¿Te ha visto ya la matrona? Sí. ¿Y bien? Sí. ¿Fue parto normal? Sí. Has estado con pecho, ¿no? Sí. Solo pecho. Solo. Muy bien. ¿Y bien? Sí. ¿Sí? ¿Dolor tienes? No. Vale, genial. Vacunas hasta los 2 meses, nada. Nos vemos hoy y ya la siguiente, Vale. pediatra y enfermera con vacunas. Vale. Muy bien, pues si queréis irle quitando la ropa y la ponemos ahí para Una preguntita, por favor. ¿Es normal ponerla en el...? Dice que no se puede ponerla desde el primer mes, está muy pequeña. ¿Es normal? Sí se puede, es bueno para las caderas Vale. de ella. Lo único, hay que tener la distancia que tú puedas llegar a tocarla. Vale, vale. Si no está muy baja. Vale. Y las piernas siempre así como ranita, Vale. así, ¿vale? Eso es bueno para la cadera, Vale. para que tenga buena forma. Lo que no se puede es como las piernas así como colgando, tiene que estar abierta así, ¿vale? Vale. Pero está bien. Vale, gracias. شنو هذا مصطفى؟ بنتك. بنتك شنو؟ بنتك شوفي شنو دارت. Lo importante es que ella tenga como su propia trayectoria, que no haya como una subida o bajada Está grande. subiendo un poco a poco. Entonces, Es como por encima de la media y va por ese carril muy bien, pero muy bien porque va aumentando igual, o sea, bien. Al final es su manera de ser. Y luego en la cabeza también porque es importante que vaya acorde, muy bien las tres, ¿vale? Vale. Que no nos importa como tanto si está por encima o por debajo, sino que ella mantenga Mantenga su siempre su línea, por así decirlo, porque ningún niño es igual que otro. Vale. المهم اخوتي خرجنا دابا من عند الطبيبه، الحمد لله كلشي مزيان، الكيلوات غاديين داكشي كيطلع مزيان، كلشي هو داك الحمد لله. كما سمعتوا سولت على هاد اللعيبة هادي اللي الناس بزاف فيكم كتبوا لي في commentaire باللي لا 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 لا، كما قلت لكم باللي راه عادية تلبس من الاول ديالها ومزيانه ليها وما كاين حتى شي مشكل تلبسها. والرجلين خصو يكون على شكل M. واحد البنت كتبت لي في commentaire ماشي خصها تكون M كبيرة، خصها تكون M صغيرة. راه M وحده كاينه هنا، ما يمكنش تكون M كبيرة M صغيرة، كاينه خرجه وحده ديال الرجلين هي خرجه، ما كاينش شي خرجه اخرى. الحاجة الوحيدة اللي بغيت نقول لكم هي انه راه ما كاينش المشكل زعما تبقى تكومونتي تكتب تعطي النصائح، تعطي الراي ديالك، ما كاينش المشكل على الراس. الحاجة الخايبة هي تبقى تغلط في الناس، حيت بزاف ديال الناس كيدخلوا يقراو commentaire كتبقاو تغلطوا فيهم. في هذا الوقت هذا راه باش تجيب المعلومة راه ساهله، Copilot راه ال AI موجود، تبقى تسول تلقى معلومات حتى لغدا الصباح. ولكن دوك المعلومات ديال شحال هادي ديال كتسمع راه هادي ما مزيانه صافي راه ما مزياناش، لا خصكم تعرفوا ما مزياناش علاش ما مزياناش، خصني نعرف علاش ما مزياناش وعلاش مزيان. المهم هادشي اللي كان، هذا هو ال commentaire ديالي لكم الناس اللي كيكومونتيو وكيديروا المغالطات. دابا غادي نتحركوا ان شاء الله نجيبوا الحليوه، غنمشيو للدار نهزوا الطوموبيل. اول حاجة نمشيو لميركادونا ياك؟ ميركادونا يدير الفيديو زوينين، نتقداو داكشي اللي خاصنا، من بعد غادي نهزوا الطوموبيل ونمشيو عند السيدة الاوكرانية ناخذوا الحليوه ونرجعوا في حالتنا للدار. مشينا مشينا. ناصر شنو خاصنا؟ زبيب؟ زبيب fraîche. العنب هذا. العنب. مازال؟ فراسه. وهذا؟ هذا التوت واقيلا كيقولوا، مع الصراحة نسيت. هذا كاين في الدار؟ كاين كلشي كاين. هذا كاين في الدار. وصافي. انجير نينا. كاين في الدار انجير. شوف دي شتوك. مشينا صافي؟ بغيت كرواسون. يلا. ديز نشد غادي ناصر. والله ما نكذب عليك. هادو فيهم الشكلاط واحد 75، وهادو فيهم الزبدة جوج 15. انا بغيتي ديال الشكلاط ولا ديال الزبدة؟ ديال الشكلاط. صافي ها هو كاين. supermarché حبيب الجماهير هنا في اسبانيا، ميركادونا ياك ناس. يلا رتم وحده خاوه. هاد التقضيه خديناها دابا فين؟ فين؟ فين نمشي؟ مشينا للدار. اها. كوتشي. ناخذ الطوموبيل زيدي. شنو؟ ناخذ الطوموبيل؟ ناخذ الطوموبيل من بعد مشينا في هذا حلوة. حلوة يلا. حلوة. كاينه استاذه الله يتا كاينه. شوية. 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 حلوة كاين تبارك الله. زوينة بزاف. Parking. مشينا ندوكو. ياك مصطفى؟ مشينا ندوكو. مشينا ندوكو وشوفوا. حنا دابا يلاه دخلنا للدار، حطينا هاد الطورطه هادي ولا شنو هاد الحلوة هادي حطيناها في الثلاجة، بدلنا حوايجنا. ناصر قالت لك ضروري خص دير لنا photo shooting. المهم حنا نمشيو نديو هادشي اللي هي البيت باش نديرو photo shooting. المهم قالت لي ناصر ما نحلوش حتى لهنا عاد باش تحلو، ما نحلوش، نتسناو تسالي الاستعدادات. المهم نوريكم ال background. هانتوما شرينا الورد قبيلة، شرينا هادي وخدينا هاد الحلوة هادي. دابا فركوسه. فركوسه بلا بها ما كاين والو. يلاه سالينا ال shooting اللي دات لنا الاستاذة ناصر. المهم التصاور جاو واعرين واعرين بزاف، اللي بغى يشوفهم فين يدخل ناصر؟ في انستغرام ناكوتي اللي بغى يدخل يشوف التصاور دخل عندنا انستغرام موسناس فلوغ. عندنا واحد السيدة اوكرانيه كتصايب هاد الحليوات هادو. المهم اللي الناس اللي ساكنين في مدريد بغاو شي حليوه بحال هكا، الثمن صراحة معقول. غنخلي لكم انستغرام ديالها الفوق حتى هو الا بغيتو تاخذوا من عندها. يلا سير. هاد جوج ثلاثة. سنة حلوة. سنة. حلوة نارا. ماشي سنة حلوه، ده شهر، month. month. المهم شهير كمل. ها هي الشريفة راه ناعسه تما في البيت، هانتوما تيرا جالسة معنا ناعسه في البيت وحاطين لها الكاميرا هنايا. المهم دابا ندوقوا الحلوة ونقول لكم كيفاش جات. بسم الله. بسم الله. عندك ما هذا. جهي من ندوق، سير. بسم الله. بسم الله. نشوفوا لداخل شنو فيها، شنو تسمى tropical ياك؟ tropical واعر. دابا кожен місяць там замовляти. كل شهر. كل شهر فدا. ما تبغى ديال الاسيه، كل شهر تاخذ لها حليوه توصل 12 شهر. شنو سميتو؟ mini cake مدريد. نعم. هذا زوين، كاين هذا لعيبة ديال ياك atmosfera. Thanks for ordering. هذا شنو هذا؟ هذا sticker، زوين sticker. وكاين ملقا، كاين شنو свечка. شمعه. شمعة. شمعه. شمعة. كاين هذا كلشي في tarte هذا sac. الصح. Я ж показувала. المهم اخوتي هذا هو الفيديو ديالنا، تهلاو ليا في راسكم، تلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. like، commentaire، بارطاجيو، دخلوا عندنا انستغرام موسناز vlogs وتابوناو عندنا، راه كنتم تابوناوش. Peace ليكم. Peace.